بابا معليش نشعل climatiseur تعيش. يشعل يا وليدي شعل، الله السخانه قتلتني، شعل شعل. اه صح، شكرا شكرا يا بابا شكرا. بابا معليش تخليني نروح للبحر مع صحابي؟ اذا ما كان روح روح برك روح. خصوني شوية دراهم لكن تعطي لي نصرف. هاك هاك الدراهم هاك يا بابا، او ساعتين ونجي ان شاء الله. ها ساعتين برك يا ودي، طول طول في راحتك في راحتك. صح قول والله. اي مالاش السمانه الجاية ان شاء الله نجي. اي خلاص السمانه الجاية رويحه وتهلا لي في روحك بركة. والله هذاك الحلوف ما حبش يرجع لي الدراهم. بابا انا قلقت من التليفون تاعي وحبيت نشري واحد جديد، لكن تعطيني دراهم نروح نشري واحد جديد. هذا ما كان روح روح للخزانه تاعي تلقى 20 مليون هزها وشري ايفون. روح روح. كمل. قول والله.